وتقدر تعمل العمليه دي اكتر من مره، يعني ممكن تعملها 4 مرات لانه بيديك 200 وحاجه، فانت تقدر تكتب 50 كذا مره وال50 يجيبوا 25. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. في فيديو النهارده ان شاء الله جاي احل لكم اولا مشكله في تطبيق زياده متابعين ولايكات انستجرام، وفي نفس الوقت الموضوع مجاني من اوله لاخره، فصلوا على النبي واذكروا الله عشان ربنا يبارك لنا في اللي احنا بنعمله. وما تنسوش انكم تعملوا اعجاب للفيديو واشتراك او سبسكرايب او ابونيه في القناه علشان الموضوع يبقى كويس ويوصل لناس اكتر من حيث الفيديو او القناه بشكل عام. حابب ان انا اشكركم على الدعم الرهيب اللي بتقدموه، وده فيديو اهداء مني ليكم على حل مشكله لبرنامج توب فولو ده اولا. ثانيا هيكون في شرح تاني الموقع بنفس الفيديو لزيادة المتابعين واللايكات برضو، ولكن الموضوع بيكون بحساب وهمي وبيكون مجاني برضو لشراء عدد المتابعين، علشان برضو لو انت حابب كده ما تتابعش فيديوهات ويبقى الناس بقى اللي بتخدمك ويجي لك عدد متابعين كده من السما. انزل تحت في اول كومنت مثبت هتلاقي روابط كتير جدا، شوف اول رابط هتلاقيه قدامك اهو، برضو اضغط عليه عشان تعرف العروض والاسعار المتاحه. طبعا بعد ما تضغط عليه بيوديك على الواتساب وبتخش تواصل مع حد في دردشه. الحد ده هم المفروض 2 خدمه عملاء، حد الصبح وحد بالليل، يعني انت لو بتشوف الفيديو الصبح او بالليل ان شاء الله هتتحصل على خدمتك. طرق دفع لاخواتنا في سوريا، لاخواتنا في المغرب، في العراق، في الامارات، في السعوديه، في الاردن، في كل بلاد العالم حتى الفيزا، واسعار مميزه جدا لجميع الخدمات اللي تخطر على بالك واللي ما تخطرش. كل ده تقدر تحصله من خلال اول كومنت مثبت، وده المعرف بتاعهم على تليجرام. لو كنتوا حابين تتواصلوا على تليجرام ولا حاجه، يمكن معكش واتساب، يمين شمال انا هجيبك معايا. الموضوع سهل وبسيط، بما انك انت بتتابعني فلازم برضو تيجي تسأل عن خدماتي. ويلا بينا نبدأ بقى فيديو النهارده علشان ما اطولش عليكم اكتر من كده، وزي ما وضحت الروابط هتلاقوها تحت الفيديو في اول كومنت. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم وندخل في شرح فيديو النهارده. مبدئيا كده يا شباب هنبدأ ان احنا ندخل على تحديث البرنامج. لو كان عندك اي نسخة تانية احذفها لان دي النسخة الاصلية او النسخة الاساسية تابعة للبرنامج. تمام. هنبدأ ان احنا نحمل الاي بي كي فايل، مش هنحمل نظام الجوجل بلاي علشان الجوجل بلاي دي نسخة تانية خالص، لان ده بيبقى نظام هاشتاجات بيتحظر بسرعة، ما مش يعني غير صالح اصلا للاستخدام. فبالتالي احنا هنيجي هنا هنلاقي انه الاي بي كي نزل بيقولك هنا تحديث، ما قالش تحميل ولا قال اي حاجة. فاحنا هنحدثه وهندوس على كلمة تم اوكي. هخش على النسخة بالشكل ده وهشوف الوضع ازاي، وهشوف برضو المشكلة اللي بتيجي للناس، وبرضو هشوف الحل بتاعي، نشوف المشكلة وحلها مع بعض. تمام. هنخش كده على لودنج، قال لي تمام. طبعا الصورة بتاعت الاكونت متشالة من فوق، خدت بالك؟ وفي نفس الوقت هنا لو جينا عملنا على الفولو ودوسنا ستارت في العلامة دي، طبعا ده اهم حاجة اللي هو علامة التست دي، اهم حاجة هنرجع لها، بس ايه يعني انا هفكر نفسي يعني. تمام. هنا بتبدأ ان انت تعدلها، عايز تخليها زي ما هي ماشي، مش عايز برضو براحتك. دي بتفصل المتابعة والتانية عن التانية في عدد من الثواني بين المتابعتين. تمام. يعني ممكن تقعد ما بين كل متابعة 20 ثانية، وممكن تقعد ثانية، وممكن تقعد 3 ثواني. وده بيزود من عمر انك انت ما يحصلكش حظر عمر الحساب في التطبيق مثلا. لكن ما علينا من كل ده، خلينا نختار مثلا ان احنا نجمع عدد نقاط من خلال العلامة دي. بنبدأ نضغط على كلمة ستارت، بيجيب لنا رسالة. الرسالة دي للأسف بتوقف لنا الأكونت وبيطلب ري لوجن تاني. تمام. هجرب معاكم دلوقتي. طبعا هنا الدايلي بونص ده اللي انت بتقدر تاخد منه نقاط. انا هوضح لك اولا ازاي تجيب نقاط، وثانيا هوضح لك طريقة التجميع وحل المشكلة. تمام. قال لك هنا ان انت لازم تجمع 15 تاسك، يعني تتابع 15 حد او تعمل 15 لايك لحد. والكودز طبعا لو حطيت الكود بتاعي هنا في المكان ده، البرومو كود ده بتاخد 200 نقطة زي ما هو موضح، يعني يور فريند ويل جيت 200 كوينز. تمام. وطبعا زي ما حضراتكم شايفين كده بنبدأ ان احنا نضغط على كلمة ستارت. خليني اوريكم المشكلة اللي بتظهر. نضغط كده بيقول لك نو اكتيف اكونتس بليز ري لوجن، يعني انت تضيف حساب تاني. طيب حل المشكلة دي ايه؟ اول حاجة يا شباب بنخش على الانستجرام للحساب بتاعنا اللي احنا سجلنا بيه في توب فولو واللي باين لنا وظهر لنا المشكلة دي. اول حاجه هنا قال لك ان انت الحساب بتاعك زي الفل وشغال و100 100. طيب يبقى ده اولا عيب تغيير في الباسورد، يعني ممكن تكون غيرت الباسورد اصلا وناسي يعني الموضوع. تمام. فهتخش تعمل ريموف للاكونت وتدوس على كلمه سيف. وطبعا بتخش كده على انستجرام يوزر، تحط اليوزر نيم بتاعك المراد الزياده اليه. طبعا لو كان حساب وهمي بتحطه، لو كان حساب اساسي ما رجحش. فبالتالي لو هتزود الحساب الوهمي سجل بيه وزود بيه عادي خالص. تمام. زي ما حضراتكم شايفين عيدنا التسجيل من تاني او ريلوجن مره تانية. طبعا يعني ورانا ان صوره الاكونت موجوده وكله تمام. بالشكل ده كده تقدر انت تجمع نقاط. ركز كده على الثلاث نقاط، بص الثلاث نقاط كده بقوا 5. فبالتالي كده مفيش اي مشكله. انا برجح انك تجمع عن طريق اللايك مش عن طريق الفولو، لان اللايك ما بيحصلكش الحساب.
الفولو ممكن يحصل لك الحساب، ولكن بعد التحديث الجديد الموضوع بقى كويس جدا معاك. وفي نفس الوقت انا جمعت 83 نقطة. والناس اللي كانت ظهرت لي الكومنتس اللي ظهرت في البداية، طبعا الموضوع للأسف كان بيواجه ناس كتير فيه مشاكل، فانا حبيت ان انا احل المشاكل دي. الكومنتات اللي ظهرت في البداية لو خدتوا بالكم، تمام. طبعا انا جمعت 160 نقطة اهو قدام حضراتكم، 159 وثواني هتلاقيهم 160. طيب، اولا انا برد على الكومنت بتاع ان هل ينفع نجمع نقاط كتير؟ ينفع، لازم تجمع اقصى 160، ما تجمعش اكتر من كده. 160 وزود واستنى دقيقتين وارجع تاني جمع وزود وهكذا. دي الطريقه الاولى. الطريقه التانية طبعا خلينا بس الاول نزود. بنزود ازاي يا بيدو؟ بنزود ب 160 كلهم؟ هقول لك لا، بتزود 10 متابعين، تدوس اوكي وترجع تاني تزود 10 متابعين، يعني بتعمل اوردرين ورا بعض. تمام. هرجع تاني على الانستجرام بالشكل ده بعد ما احدث في الصفحه. حل مشكله برنامج توب فولو، حل مشكله تجميع النقاط، حل مشكله نقطه انك لما بتيجي تعمل متابعه بيجيب لك ريلوجن للاكونت اللي انت سجلت بيه. حل جميع المشاكل في التطبيقات عموما لتجميع النقاط وللتسجيل فيها لزياده اللايكات والمتابعين الحقيقيين اللي اصلا المفروض هم بيسجلوا بحساباتهم الشخصيه. يعني مفيش حد من خارج الوطن العربي بيسجل بحساب فيك زي ما احنا بنعمل، فاهمني؟ لان دي بتبقى سياسات مختلفه، فالحسابات حقيقيه ما تقلقش. تمام. الموقع الثانوي اللي انا جاي اتكلم عنه في فيديو النهارده، اللي حابب يسجل فيه حابب، مش حابب براحتك. اولا الموقع ده قديم عشان تبقى فاهم، بس الموقع ده من 2020 من 2021، يعني بدايه 2021 ونهايه 2020. تمام. بنبدا احنا نسجل هنا بحساب وهمي. لو مش عارف ازاي تعمل حساب وهمي هتلاقي في علامه الاي اللي فوق، خش شوف الفيديو. اوكي، ارجع تاني. طبعا انا سبقتك وشفت الفيديو. لو جاب لك المشكله دي، ده حل مشكله تاني. الناس بتقول لي يا بيدو انه في مشكله في البرامج التركيه او المواقع التركيه ان بيجيب لنا ايرور. فلو جاب لك الايرور ده معناتها انك تضغط مره تانية هيسجل معاك. جاب لك ايرور تاني، بتروح تغير كلمه السر واليوزر بتاع الحساب وترجع تسجل مره تانية، برضه هيتغير معاك او هيشتغل معاك. تمام. هنا المفروض انك انت بتعمل علامه زي ما حضراتكم شايفين كده. بتيجي هنا يا باشا على العلامه دي. تمام. وبيقول لك هنا ان انت عندك عدد من النقاط. المفروض ان عدد من النقاط ده انت بتختاره. يعني مثلا انت هنا عندك على سبيل المثال النقاط دي، هنا قال لك ان انت تحط اسم المستخدم. المفروض ان عدد النقاط ده بيبقى مثلا على سبيل المثال 50 نقطه. لو قللت عن 50 نقطه مش هيرضى، لازم 50. تمام. فزي ما حضراتكم شايفين هنحطوا ال 50، ندوسوا كلمه ستارت، والمفروض ان ال 50 دول بيبعتوا نصهم، يعني بيبعتوا 25. وتقدر تعمل العمليه دي اكتر من مره، فاهم قصدي؟ يعني ممكن تعملها 4 مرات لانه بيديك 200 وحاجه، فانت تقدر تكتب 50 كذا مره، وال50 يجيبوا 25. يعني ممكن يجيبوا لك في المره الواحده في اليوم الواحد 160 170 متابع. ولو سجلت بحساب تاني هيدولك، ولو استنيت لحد بعد 12 بالليل من وقت توقيت بلدك هتلاقي نقاط زياده اتضافت عليك. تمام. ده كل الموضوع. لو انت بقى عايز تزود مره تانية زي ما فهمتك، بتيجي هنا وبتبدا انت تزود. الانستجرام لو دخلنا عليه بالشكل ده، هتخش على شريط الاشعارات، هتحدث الصفحه، هتلاقي عدد المتابعين بيزيد. تمام. ده كل الموضوع. الموضوع سهل وبسيط. ماشي. بالنسبه لللايكات نفس النظام. بالنسبه للموضوع كله 100 100، مفيش فيه اي مشاكل يا شباب. يعني الموضوع كله سهل، مفيش، انا مش شايف ان فيه مشكله بصراحه. تمام. ولو دخلت على الصفحات هتلاقي صفحات بالفعل ناس حقيقيه بالفعل، يعني حتى الحاجات دي. وعايز لايكات، بتاخد اللينك بتاع اللايكات او لينك المنشور المراد زياده اليه، بتزود لايكات. انا بتكلم في العامه علشان الموضوع كله سهل وبسيط، مش محتاج ان انا اشرحه اصلا لان اتكلمت عنه قبل كده مره واتنين وتلاته. فبس ده كل حاجه في موضوع فيديو النهارده. شكرا جدا على المشاهده، وانتظروا طبعا الفيديوهات اللي جايه باذن الله هتعجبكم. وبس كده خلص فيديو النهارده. شكرا جدا، والسلام عليكم.